السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم راح نديرو كيف كيف اللوبيا بيضاء، اللوبيا اللبلابي، تجي بزاف هايلة. في كوكوطا نديرو كركاس تاع دجاج ولا صدر تاع دجاج، نزيدو عليه بصله مقطعه، ثوم ودبشه. les épices نديرو فلفل اكحل، كمون وملح، وطماطم ممسوحة تاع طماطم conservée. وكاين حاجة من الاسرار تاع اللوبيا اللي تخليها بزاف بنينه، اللي هو الكمون. الكمون يمد واحد البنه للوبيا يا خاوتي، واش نقول لكم. المهم من بعد نزيدو شوية تاع هريسه. بعد ما نكونوا رقدنا اللوبيا تاعنا ليلة كاملة في الماء، نروحوا نغسلوها زوج مرات ولا ثلاثه. من بعد نقطروها من الماء هذاك ونحطوها في الكوكوطه، تحطوها تتقلى فوق النار لحوالي 25 دقيقة هكذاك حتى يذوب لنا البصل كما راكم تشوفوا في la vidéo. من بعد نمرقوا اللوبيا تاعنا، نديروا نص تاع كوكوطه ومن بعد.